يا جواهر كل شيء. سلام عليكم. وعليكم السلام. ما هو لك ما هو لك. سلام عليكم. خير، ايش تريدون؟ الصج يا شاعر الشعر، حنا نريدك بمر خطير. اي مشروع يجعلك تلعب بالمال لعب. مشروع غير قرض الشعر؟ قريب قريب قريب. اي في هرج ورصف مثل الشعر. الله يسترنا من مشاريعكم انتم. وايش السالفه؟ قولوا. قلها قلها مهاوش. انا اقول قلها انت. قلها انت قلها انت. قلها انت احسن. خلصوني خلصوني. يا شاعرنا حنا واخوك مهاوش نبي نجيب حكواتي للقهوه. والله انها فكرتين زين، لكن لزوم الحكوات يكون شاطر ومعسول اللسان. اي ومين بيه بالديره كلها شاطر ومعسول اللسان غيرك؟ غيرك يا شاعر الشعر. انت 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 عسل واحد. وش قلت يا مهاوش؟ عيد اللي قلته. قله قله قله. انت انت عسل عسل واحد، تعسل شعر، نبيك انت تعسل. يا ابن زيتون، تريدوني اشتغل حكواتي عندكم بالقهوه؟ اي بعد نعطيك اللي تبي. اي تبي نعطيه 50-50. قال لك لا يسلم الشرف والرفيع من الاذى. صح لسانك. حتى يراق على جوانبه الدم. صح لسانك. زرع زرع حلف مهاوش مثل القرود يطلعوا لي بالله. اي والله يجننوني. وين راحوا؟ هسه يطلعوا لي يرجعون مثل عوايدهم. السلام عليكم. مهلك مهلك.